2020 عام مضى وانقضى. توتوريال جديد تحدث فيه اليوم عن تصميم لمقدمة لطيفة لبرنامج بيحمل هذا الاسم. راح نستخدم After Effects إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. فايل نيو، راح نفتح ملف جديد بس كنترول زائد N 1920 ضرب 1080 30 فريم بالثانية. الزمن الكلي للملف 5 ثواني والخلفية أسود. راح نروح على الريكتانجل تول ونبدأ بالرسم. راح نرسم مربع ونذهب لإعدادات المربع المرسوم. بعد تحديد ريكتانجل باث 1 نغير السايز ل 500 ضرب 500. بعدين نعمل محاذاة للمربع للمنتصف، شاقولي زائد عمودي، align vertically زائد horizontally. نبدأ الآن برسم نقاط التغيير التي سيتم تسجيلها على لوح الزمن. راح نغير مكان المربع position، نضغط زر home لنذهب إلى بداية الزمن ونضغط على أول مفتاح. المسافة التي ستفصل بين الفريمز اللي راح نرسمهم الآن هي 12 فريم. كيف راح نحدد ال 12 فريم؟ راح نضغط shift زائد page down مرة، وبعدين نضغط page down مرتين، بصير عندنا 12 فريم بيفصلوا بين المفتاح الأول والثاني. بعدين نضغط end للذهاب لنهاية التايم لاين، نضغط بعدين shift زائد page up مرة لنعود 10 فريمات إلى الوراء، وضغطتين page up كمان مشان يصير عندنا 12 فريم. الآن نعمل duplicate للمربع. راح نحدد الريكتانجل باث 1 وندخل على قائمة edit ونعمل duplicate. مضاعفة الشكل بهالحالة طبعا تشمل جميع المواصفات اللي تم تسجيلها ضمنا، اللي فيها الكي فريمز، اللي فيها البوزيشنز كي فريمز تحديدا. أصبح الآن لدينا مربعان، rectangle path 1 و rectangle path 2. رح نغير الأسماء ل shape 1 shape 2. طبعا عملية التغيير رح تكون بسيطة، بيكفي أنه تحدد الاسم وتضغط enter، بعدين تغير الاسم بالاسم المطلوب. يعني نضغط على الحرف U على الكيبورد لتظهر لدينا مفاتيح الزمن اللي تم وضعها في الخطوات السابقة على التايم لاين. سنقوم بسحب المفاتيح التي تم رسمها على خط الزمن مسافة 7 فريمات في بداية الخط و7 أخرى في نهاية الخط. نضغط على هوم بالكيبورد للذهاب لبداية خط الزمن. نضغط على Shift Page Down مرة و Page Up 3 مرات. بنكون مشينا 10 فريمات بداية ورجعنا 3، بالنتيجة بصير في عنا 7 فريمات محددين. نحدد المفاتيح على السطر الأول في بداية الخط ونسحبها إلى المكان الجديد. نضغط على زر End الآن على الكيبورد للذهاب لنهاية خط الزمن ونعكس العملية. الآن نضغط هوم مرة أخرى، نحدد الكي فريم الأولاني على السطر الثاني ونغير الإحداثيات الإكس ل -500. نضغط End ونحدد الكي فريم الأخير على السطر الثاني ونغير إحداثيات الإكس أيضا إلى -500. الآن رح نقوم بتغيير إحداثيات الكي فريمز في الوسط. نحدد المفتاح الثاني على السطر الأول من اليمين ونغير الإحداثيات ل500 هالمرة بالموجب. نحدد المفتاح الثاني من اليمين على السطر الأول ونغير إحداثيات الإكس إلى 500 أيضا. نقوم بتحديد الكي فريم ونضغط على F9 الآن بالكيبورد، أو ممكن نضغط على زر الفار اليميني ونروح على كي فريمز Assistant وبعدين نروح على Easy Ease. نقوم هذه العملية بجعل الحركة انسيابية أكثر. نذهب الآن إلى الجرافيك إديتور ونتأكد من أنه نحن ضمن إعدادات السبيد جراف. نضغط زر الفار اليميني ونضغط Edit Speed Graph. الآن نضغط على Z بالكيبورد، نفعل الزوم، نصغر المشهد قليلا، نضغط على ال V لنبدأ بتغيير شكل المنحني بالضغط والسحب إلى اليمين أو اليسار كما هو في الشكل أمامكم. نضغط على H لنفعل اليد اللي راح تقوم بسحب المشهد إلى اليمين،
ونقوم بنفس العملية في الجانب اليميني، يصبح لدينا هذا الشكل. سنقوم الآن بدمج المربعين فيما بينهما أثناء الحركة. نضغط ضغطتين على الشيب لاير، نعمل Add Merge Paths، بعدين ندخل على Mode ونضغط Intersect. نعمل تيست. الآن سنقوم بإضافة النص. راح نكتب 2020 فوق بعضهم. راح نعمل Alignment منتصف الشاشة. بعد تحديد اللايرز بالكامل الآن بالملف راح نروح على Edit، نعمل Duplicate، نسحب اللاير 2020 إلى الأسفل وبعدين نحددها. ندخل على Track Matte ونفعل خيار Alpha Inverted Matte Shape Layer 1. بعدين راح نعمل نفس العملية لكن على اللاير الشيب لاير 2. راح نعمل تيست. تمام. بعد تحديد اللاير شيب لاير 1 راح نحدد الميرج باث ونحذفها بالإضافة للفيل حيث لم نعد بحاجتهما. الآن راح نضيف الخلفية. راح نعمل فايل امبورت، نسحب الصورة إلى أسفل الشكل ونصغرها بعد الضغط على حرف S من سكيل. أخيرا وليس آخرا راح نعمل ريندر. نضغط كنترول زائد M. فورمات راح نختار كويك تايم، نفس الإعدادات الموجودة، نضغط OK. نضغط بعدين على الأوتبوت وبنحدد مكان واسم الملف اللي راح نعمله وبنعمل ريندر. أشكر لكم طيب المتابعة. كان معكم وليد رجب. إلى اللقاء في توتوريال جديد، في رعاية الله.